ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين